فعلا الاخوان هذا العود الدهم هو اول عود ركبت عليه في مولاي عبد الله وتعلمت عليه التبوريضه. واحد النهار اتفقت انا والسي عبد الكريم بالهدار الله يذكره بخير، وهو راه ولد السي محمد بالهدار الله يولي برحمه الله، باش نركبوه بجوج، هو يركب على عودهم وانا نركب على هذا العود الدهم. وفي هذه الحاله بغينا نجربوا روسنا وبغينا نشوفوا واش كينطبق علينا هذاك المثال ديال ولد المعلم نص معلم. ماشي غير جينا وركبنا، مشينا شدينا الاذن من عند الحاج مبارك ومن عند الشيخ سي محمد بالهدار، فعلا دعوا معانا وركبونا على الخيل وقررنا باش نعمروا المكاحل ولو يديروا لنا فيهم 3 الصباح. المهم حنا ذاك النهار بغينا نجربوا الحظ ديالنا واش نقدروا نركبوا على الخيل ولا لا. ركبنا الاخوان على الخيل، عمروا لنا المكاحل. السي محمد بالهدار الله يولي برحمه الله من عمروا المكاحل شد واحد المدك رومي، ديك الساعه بكري كانوا المكاحل ديال التبوريضه روميين، كانوا مكاحل اصيليين وراه دوزوها حتى هما. يا شد هذاك المدك الرومي ملي عطانا الدري حنا المكاحل كلهم كحلتو. انا بيني وبينكم مخلوع باش نكونوا واضحين، راكب على العود مخلوع. والتا عبد الكريم بالهدار اول مره تنركبو شد هذاك المدك الرومي رجع من ورانا، هو يدير بيديه بحال هكا، بحال شد شي جريده ديال الزيتون ولا شي مشحط ديال الزيتون ويضربوا في الخوا. ولينا سمعنا واحد الصوت ديال هذاك المدك قال فن ولا بحال شي صوت ديال شي ريح، قفزوا بينا الخيل ناضوا. انا ما عقلتش على راسي متى ناض بيا العود. مشينا مولاي عبد الله كما كنتو كتعرفوا في الاول كانت في الراس الضربه واحد الحفره في القلب كيتلاقاو فيها الخيل 40 عود 50 عود 30 عود، داكشي اللي قسم الله. ما كيمشيوش الخيل كما كاين دابا الحمد لله، راه الامور تنظمت وتيسرت وتبرعت. هربوا بينا هذوك الخيل بجوج، ما عقلنا متى هزينا متى حطينا، قربنا الراس الضربه غوت عبد الكريم بالهدار، جبنا ضربه وحده انا وياه، ساروت واحد السر غادي نعاودوا لكم. راه الخوت الا بديتي تعرف العود الا كان جاري ومانع اركب على العود وجري به، الا وقف ودمعوا العينين ديالك العود راه مانع، الا ما دمعوش العينين ديالك العود راه ماشي مانع. وانا مني وقف بيا العود ولاو عيني كيدمعوا. المهم رجعنا للخزانه فرحانين ما قدانا فرحه. هذاك السيرفيس اللي دوزنا مع والدينا لا ولد بالهدار ولا انا مع الحاج مبارك ومع هذا العود، وكملناها بهذيك الركبه وجبنا ضربه واحده. المهم داز الساعه زوينه في مولاي عبد الله ودوزنا ايامات زوينه وجميله الصراحه ولله. ولينا كنفكروا باش نرجعوا لديورنا، وكان ديك الساعه عامر الموسم ديال سيد المختار، وراه في دير الرجاء باش الخيل يصبحوا في سيد المختار وحتى حنايا ندوزوا الموسم ديال سيد المختار. فعلا وصلنا الجمعه ديال سيد العروسي حنا وخيلنا والخيل ديال بالهدار، وحنا قررنا في نفس هذيك الليله باش نقودوا الخيل باش يصبحوا الخيل في سيد المختار حتى حنايا نحضروا الموسم ديالنا. وصلنا الاخوه لسيد المختار قايدين واخا تكرفسنا شويه، ولكن الحمد لله هذوك السويعات اللي دوزنا في مولاي عبد الله داك الشيء ما همنا فيه والو، صبرنا على هذاك التعب وهذيك التكرفيس، ولكن اكتشفنا تجربه جميله وجديده انا كندوي على نفسي. دخلنا لسيد المختار الاخوان، وصلت انا العود للدار، فعلا دخلت عيان، ولكن جايب معايا ذكريات جميله وزوينه من مولاي عبد الله بني مغار. وغادي نعاود لكم واحد القضيه. انني ذاك النهار مني وصلت للدار قررت هذاك النهار باش نعس ونرتاح، عييت حيت الموسم ديال مولاي عبد الله فيه 7 ايام، وكتعرفوا المواسم اللي كيكون فيها 7 ايام هذيك الاجواء ديالها وداك التعب يعني الانسان كيعيا، ولكن اللي فيه شي حاجه راه فيه. وهاد البليه ملي كتحضر الاجواء ديالها وهذاك الزين ديالها والناس وداك الجو ديال موالين الخيل كتولي ما كتديها حتى في شي حاجه. الموسم ديال سيد المختار كيركبوا فيه في العشيه النهار الاول، هذيك العشيه فاش قرر الحاج مبارك باش يركب ويمشي للموسم ويتفرج، انا ما عقلتش على راسي امتى تبعته، ما عقلتش، انا فرحان وعيان ومخلطه فيا كلشي. انا مشيت لجنب البارير في راس الضربه وبقيت واقف، ولكن بيني وبينكم عيان مدقدق مطحطح،
ورغم ذلك راني صابر. ايوا حاضر، وكنشوف مالي الخير، وكنشوف الناس، وكنشوف الوالد، ونشوف الحباب، ونشوف يعني الناس من كل قنت. واحد الوقيته غادي نعاود لكم بانني واقف بجنب البارير، وكان واحد الراجل قدامي، وبعض الخطرات كيديني النعاس، وكان بغي نطيح عليه من هذاك العيال اللي داز عليا. هذه عاقل عليها، عمرها ما بغيت تنسى لي هذه القضيه. هذاك الراجل واحد النوبه تيوقدني تيقول لي يا وليدي واكون على بال. قلت له سيدي راه سمح لي، واش منعتش يا وليدي؟ كنقول له اش غنقول لك، انا راه الا جيت نعاود لك راه قول الله يداوي الحال وصافي. ولكن الحب ديال هذه البليه وديال هذه الهوايه، وحتى انا بغيت نبان قدام الناس بانني راه جيت من مولاي عبد الله، وكنت مع الوالد ودوزت معاه السيرفيس بخير وعلى خير، والامور دازت مزيانه. واش غادي نقول لكم، هذا الشيء راه فيه واحد الحلاوه جميله. المهم الدهم هذا اللي كندوي عليه اليوم كسب واحد المعزه، لا على الصعيد ديال الوالدين ولا الوليدات ولا الخوت، وكملها حتى بالقبيله. العود سبحان الله العظيم ولات فيه واحد المعزه خاصه. واحد العام غادي نعاود لكم بانه جات واحد المناسبه ديال العرس ديال بنت المغفور الله الحسن الثاني هنا في مراكش. وهذاك العام تقرر باش جميع الخيل ديال المغرب يتجمعوا هنا في مراكش باش يحتفلوا بهذيك المناسبه ديال بنت سيدنا الله يرحمه. وجيت مع الوالد هذاك العام، فعلا حسيت انا بالوالد ولا كيعتمد عليا. ملي ترافقت مع المولاي عبد الله وتسربست معاه ولا كيعتمد عليا. انا علاش بغيت نعاود لكم هذه القصه، حيت غادي نجيكم لواحد النقطه اللي هي في الحقيقه مؤثره، ولكن ضروري خصني نعاودها لكم باش تعرفوا الحقيقه ولا النهايه ديال هذا العود كيفاش كملت. هذاك العام فاش جينا لهذه المناسبه جبنا هذاك العود الذهب، جيت مع الوالد هنا باب جديد، الخيل جايين من مناطق المغرب كامله. وفي هذيك المناسبه الحاج مبارك شاف واحد الجدع عند شي ناس من نواحي ديال مكناس، وبالضبط في واحد المنطقه تيقولوا لها عند السلوكي. هذه المنطقه راه معروفه. فعلا واحد الجدع زرق عالي وبراقو، جدع عالي ومقدر وزين، يعني فيه واحد الجمال ما كاين ما نعاود لكم. ايوا الحاج مبارك عجبو الجدع، اتصل بهذوك الناس ماليه، تفاهم معاهم، تقاد معاهم ب 10000 درهم على اساس باش يشري من عندهم هذاك الجدع. عقل عليه، عطاهم 500 درهم ديال العربون، ودار معاهم شهر من الايام باش يمشي لعندهم ويكمل لهم فلوسهم ويجيب الجدع معاه. في هذيك الوقيته انا حسيت بانه هذا الدم وهذا العود الدم اللي كنعاودوا عليه، هذا الجدع غادي يزاحموا في الزين وفي المعزه وفي الحب. بيني وبينكم العود الدم دات باته ورزانه ومقعد وخاطر. فعلا الاخوان دازت هذيك المده ديال الشهر، الحاج مبارك مشى خلط على الناس باش يدي لهم فلوسهم ويجيب الجدع. كما قلت لكم الجدع كاين في عين السلوقي في نواحي مكناس، طريق بعيده. ايوا المهم خلط على الناس، دخل عندهم، فرحوا به، كلاو داكشي اللي قسم الله، جبد لهم الرزق ديالهم، عاطيهم 10000 بقات 190 هي مليون الفرنك. وغادي نعاود لكم واحد الطريفه الا سمحتوا لي، ان مول هذاك الجدع كان عنده هذاك الجدع وحاشا وجهكم واحد الحمار، هو اللي عنده في الدار فقط. في الاول الوالد اتفق هو وياه باش يدي من عنده الجدع يشارجيه يجيبوه هنا لمراكش. الوقيته فاش لجموا الجدع وبيخرجوه وبيدوه باش يشارجيه ويجيبوه، هذاك الحمار الخطره ما باش يسكت من الطرنيط كيغوت. هذاك الحمار ما بغاش يسكت، دار لهم واحد الحاله اللي ما كتصور. ايوا
الوالد قال لمول الجدع زقاز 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 زقاز، واش بغيتي تبيع لي هذا الحمار؟ الا بغيتي تبيعو لي نشريه منك. فعلا ولا شرا من عنده الحمار، شراه من عنده ب 5000 ريال. حمار قليل غليظ مطيبز اشهب، خلصوا. ولا الحاج مبارك عنده الجدع وعنده الحمار وخصو يجيبهم من مكناس حتى لمراكش. يا ولا الله والله الله تعالى سخر ويسر. ولا الحاج مبارك جاب الجدع والحمار في الفاقو ديال التران من مكناس حتى لمراكش، وهذه حقيقة كنعاودها لكم بكل صدق. هذا الشيء واقع. جاب الحمار والجدع في الفاقو ديال التران، وسبحان الله العظيم هذاك الجدع وهذاك الحمار كيقربوا من بعضياتهم. الجدع ما كيتكلمش والحمار ما كيتكلمش. عاد رجعنا لقينا العلاقه ديال هذاك الجدع وهذاك الحمار ماشي غير منين خرج الجدع ولا الحمار كيغوت، مولفين بعضياتهم. هذه قصه الخوت كنعاودها لكم بكل صدق وبكل امانه. وصل الحاج مبارك لمراكش، دبر على الترونسبور، هز الجدع هز الحمار من مراكش لسيد المختار، ولا عنده العود لدهم والجدع والحمار. وفعلا الجدع ما كاين ما نعاود لكم، الجدع مليح والجدع مغيز وزين ومقدر، ومعاونو الصغر ومعاونينو حتى الوراق. كارطه ديالو زرقاء وكانت سميتو اوشكيلي. انا عاقل على هذه السميه. ايوا الحاج ولا كيبان لي هذيك البلاصه اللي فيها هذاك العود الدم خصو يحيد منها باش يدخل ليها الجدع. وكتعرفوا هاد الطبيعه عند البارديه، ملي تيكون الجدع ملي تيكون عاود كيدخل على عاود مليح كيولي ننسى البلاصه الزينه خصو يدخل ليها الحاجه الزينه. وبيني وبينكم انا العود الدم ما سخيتش يخرج من هذيك البلاصه، ولكن الوالد شرا هذاك الجدع وعاجبو، كيبان ليه الجدع مقدر وزين وعنده الوراق. خرج هذاك العود من هذيك البلاصه دخل ليها الجدع. العود وليت حسيت به بحال هذيك المعزه ديالو بدات كتنقص. العود ما بقاتش عنده ديك المعزه، المعزه ولات تحولت لهذاك الجدع اللي جاب الحاج من مكناس. الاخوان هذه القصه عاودتها لكم هي تبيت نشرح لكم يعني الايام الاخيره اللي عاش وعشنا مع هذا العود الدهم من يدخل عليه هذاك الجدع. المهم الاواخر ديال القصه ديال هذا العود الدهم انه كانت تضرب لينا في رجليه، ودينا لواحد الموسم وهذيك الضربه اثرت فيه، ولا العاود تدخل شويه في الصحه ديالو. الحاج مبارك ولا كيفكر يهز هذاك العاود يبيعو يديه للسوق. فعلا داك الشيء اللي دار. ولكن بيني وبينكم هذاك الجدع واخا زين ومقدر وعنده الوراق وكان عاجب الوالد، وكان الوالد فيه واحد الميزه راه كيعرفوها الجميع، كان عزيز عليه الفرادي. كان لابد ما نشير لهذه القضيه. كان الخوت الفرادي في هذه المناطق، انا كندوي على هذه المناطق ديال الحوس، مراكش، سيد المختار، عبده، شياضمه، حمر، دكاله. كانوا الناس ملي كيكملوا الصرب الضربات كيخلوا واحد جوج ولا ثلاثه من كل صربه كيفردوا، الى درجه انهم هذوك الناس اللي كيفردوا في الصربه كيتباهوا بها وكيتباهوا بهم في الفرادي. كان واحد الورقه رابحه ديال كل صربه، وهذه معلومه راه كيعرفوها الناس. وكان الحاج مبارك هذا الجدع اللي شرا ما جاش في الظن في الفرادي، لانه يا ربي السلامه كنطيحوا واحد جوج مرات واحد طيحات واعرين، وكان العود كيتهز حتى للسما ويكابري ويضرب برجليه. بيني وبينكم لا انا ولا با ولا خوتي ولا الناس كاع اللي كيعرفوا هذا العود ندموا عليه وندمنا عليه. كانت واحد النهايه الخوت ديال هذا العود الدهم اللي نهايه ما بغيناهاش ليه وما بغيناش نتفرقوا معاه، الى درجه ان هذا العود بعناه لواحد المقدم بلا ما نذكروا سميتو، هو اللي كان السبب باش دربوا عليه ولادو. كان واحد العود جميل ومقعد وخاطر.
كانوا ذكريات معاه اللي ما كتنساش. وفي الاخر الاخوان، هذه هي النهايه اللي عشت مع هذا العود، لا انا ولا الوالد. وإلا عجبكم الفيديو تعاونوا معنا وديروا لنا جيم ودعمونا، وكنوعدكم راه في جعبتنا الكثير اللي عشنا حنا واللي عاشوه والدينا مع ناس اخرين واللي شناه بعينينا. كنوعدكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في هذه القناه الباردي اللي كتحرص دائما على اي حاجه قديمه خاطره اصيليه، كنتعاملوا معها بكل صدق وبكل امانه. فتحيه للبارديه، وتحيه للمغاربه من طنجه حتى للقويره، وتحيه للجاليه المغربيه في اوروبا، في امريكا اللاتينيه، في جميع بقاع ارض العالم، وتحياتي لكم.